أما فيما يخص الشق المتعلق باستكمال الموسم الدراسي الحالي وتنظيم الامتحانات، فقد عملت الوزارة في إطار مقاربة استباقية وتشاركية على إطلاق مشاورات موسعة مع كافة الجهات المعنية من أساتذة ومفتشين ومدراء المؤسسات التعليمية ورؤساء الجامعات وعمداء المؤسسات الجامعية ومدراء الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين والمديرين الإقليميين والمؤسسات والقطاعات المكونة ومؤسسات القطاع الخاص، وكذا جمعية أمهات وآباء وأولياء التلاميذ والشركاء الاجتماعيين. وقد انصبت مجمل الاقتراحات في نفس التصور التي أعدته الوزارة، والذي يرتكز على عدة محددات تتمثل في الحفاظ على سلامة وصحة المتعلمات والمتعلمين والأطر التربوية والإدارية، وكذا تطور الوضعية الوبائية ببلادنا. نسبة إنجاز المقررات الدراسية والبرامج التكوينية حضوريا بلغت 70 إلى 75% قبل تعليق الدراسة. كون التعليم عن بعد لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يعوض التعليم الحضوري. أخذ بعين الاعتبار مبدأ الإنصاف وتكافؤ الفرص بين جميع المتعلمات والمتعلمين، وكذا مراعاة تفاوتات الحاصلة بين الأسر في مجال تأطير ومواكبة بناتهم وأبنائهم، وتوفير الظروف المواتية لمتابعة دراستهم بانتظام، بالإضافة إلى ضرورة الحفاظ على قيمة ومصداقية الشواهد الوطنية. واعتبار لكل هذه المحددات، فقد اتخذت الوزارة القرارات التالية على مستوى القطاعات الثلاث: عدم استئناف الدراسة الحضورية بالنسبة لجميع التلاميذ والمتدربين والطلبة إلى غاية شهر شتنبر المقبل بكافة المؤسسات العمومية والخصوصية والبعثات الأجنبية. مواصلة تفعيل استمرارية البيداغوجية عبر عملية التعليم عن بعد إلى نهاية الموسم الدراسي الحالي لفائدة التلاميذ والطلبة والمتدربين من أجل استكمال المقررات الدراسية والبرامج التكوينية، وتوفير الدعم التربوي اللازم من أجل التحضير الجيد للامتحانات، وذلك من خلال مختلف المنصات الرقمية والقنوات التلفزيونية والكراسات التي سيتم توزيعها على تلاميذ الصف الابتدائي بالمناطق النائية بالوسط القروي. وهنا ينبغي التأكيد مرة أخرى على أن الموسم الدراسي الحالي لم ينتهي بعد، كما أن المحطات المقبلة ستكون محددة للمسار الدراسي للتلاميذ والطلبة والمتدربين، حيث ستمكنهم من متابعة دراستهم في أحسن الظروف وتقوي فرص نجاحهم مستقبلا. وبالنسبة لقطاع التربية الوطنية، سيتم الاقتصار فقط على تنظيم امتحان البكالوريا حضوريا، وذلك وفق الجدولة التالية: الدورة العادية للامتحان الوطني الموحد لنيل شهادة البكالوريا دورة 2020 وفق قطبين: يومي 3 و4 يوليوز قطب الآداب والعلوم الإنسانية والتعليم الأصيل، ومن 6 إلى 8 يوليوز القطب العلمي والتقني، وكذا البكالوريا المهنية. وسوف تقتصر مواضيع هذا الامتحان حصريا على الدروس التي تم إنجازها حضوريا قبل تعليق الدراسة، وذلك ضمانا لمبدأ تكافؤ الفرص. وفي هذا الصدد سيتم إصدار إطار مرجعي يحدد الدروس التي سيمتحن فيها المترشحون. كما سيعلن عن نتائج هذه الدورة في 15 يوليوز، فيما ستنظم الدورة الاستدراكية من 22 إلى 24 يوليوز بالنسبة لجميع الشعب والمسالك،
وسيتم الإعلان عن النتائج النهائية في أجل أقصاه 29 يوليوز 2020. إلى ذلك سينظم الامتحان الجهوي الموحد للسنة الأولى بكالوريا يومي 4 و5 شتنبر 2020، والذي ستشمل مواضعه كذلك الدروس الحضورية إلى حدود تاريخ تعليق الدراسة. أما فيما يتعلق بباقي المستويات الدراسية فسيتم اعتماد نقط فروض المراقبة المستمرة المنجزة إلى غاية 14 مارس المنصرم، وكذا نقط الامتحانات المحلية بالنسبة للسنة السادسة ابتدائي والسنة الثالثة إعدادي لاتخاذ قرارات آخر السنة الدراسية. وهنا لا بد من التأكيد على السلطة البيداغوجية الممنوحة إلى مجالس الإقسام في اتخاذ القرارات التربوية اللازمة مع تغليب مصلحة التلاميذ. أما بخصوص المترشحين الأحرار فستنظم الامتحانات الخاصة بهم وفق البرمجة التالية: الامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا يومي فاتح وثاني يوليوز، على أن تنظم الدورة الاستدراكية لهذا الامتحان يومي 20 و21 يوليوز. الامتحان الوطني الموحد للسنة الثانية بكالوريا ستنظم الدورتين العادية والاستدراكية وفق اعتماد نقط فروض المراقبة المستمرة المنجزة إلى غاية 14 مارس المنصرم، وكذا نقط الامتحانات المحلية بالنسبة للسنة السادسة ابتدائي والسنة الثالثة إعدادي لاتخاذ قرارات آخر السنة الدراسية. وهنا لا بد من التأكيد على السلطة البيداغوجية الممنوحة إلى مجالس الإقسام في اتخاذ القرارات التربوية اللازمة مع تغليب مصلحة التلاميذ. أما بخصوص المترشحين الأحرار فستنظم الامتحانات الخاصة بهم وفق البرمجة التالية: الامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا يومي فاتح وثاني يوليوز، على أن تنظم الدورة الاستدراكية لهذا الامتحان يومي 20 و21 يوليوز. الامتحان الوطني الموحد للسنة الثانية بكالوريا ستنظم الدورتين العادية والاستدراكية وفق نفس البرمجة المقررة بالنسبة للمترشحين المتمدرسين. الامتحان الجهوي للسنة الثالثة إعدادي والامتحان الإقليمي للسنة السادسة ابتدائي بالنسبة للمترشحين الأحرار فسيتم تنظيمهما يومي 25 و 26 شتنبر. وبخصوص امتحان التخرج بالنسبة لشهادة التقني العالي BTS فسينظم من 13 إلى 16 يوليوز، في حين ستجرى المباراة الوطنية لولوج مدارس التجارة والتسيير كنايم أيام 11 13 14 يوليوز، والمباراة الوطنية المشتركة CNC الخاصة بولوج مدارس المهندسين من 16 إلى 18 يوليوز، مع الاقتصار فقط على الشق الكتابي. واستعدادا للموسم الدراسي المقبل فسيتم تنظيم امتحان التخرج بالنسبة لكل من مركز التكوين مفتشي التعليم ومركز التوجيه والتخطيط التربوي بالنسبة للموجهين وأطر التخطيط، والمراكز الجهوية لأساتذة الأطر الأكاديميات وأطر الإدارة التربوية والأساتذة المبرزون، ابتداء من 20 يوليوز، على أن تتم عملية التعيينات خلال شهر غشت 2020. إلى ذلك ستعرف عملية التوجيه المدرسي والمهني والجامعي ابتداء من اليوم إطلاق منصة خاصة تمكن من تدبير جميع مراحل هذه العملية عن بعد انطلاقا من التعبير عن الرغبة. أما بالنسبة لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي ففي إطار الاستقلالية البيداغوجية للجامعات قررت الوزارة باقتراح من ندوة رؤساء الجامعات وبتشاور مع النقابات القطاعية اعتماد المرونة من قبل المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود، وكذا بالنسبة لبعض المسالك الانتقائية كالإجازة المهنية والماستر في تنظيم الامتحانات ابتداء من منتصف شهر يوليوز، مع نهج صيغ متعددة للتقييم
وذلك نظرا لمحدودية أعداد الطلبة المعنيين. كما يمكن لهذه المؤسسات إرجاء امتحانات بعض المسالك والمستويات إلى شهر شتنبر المقبل. أما بالنسبة لمؤسسات الاستقطاب المفتوح فسيتم تنظيم الامتحانات الخاصة بها في شهر شتنبر المقبل، وذلك اعتبارا للأعداد المرتفعة للطلبة ولصعوبة تدبير تنقلهم واستفادتهم من الخدمات الاجتماعية الإيواء والإطعام في ظل ظروف حالة الطوارئ الصحية. كما ستمنح للطلبة إمكانية مناقشة بحوث نهاية الدراسة والأطروحات عن بعد، علاوة على الترخيص للطلبة الباحثين بالالتحاق بالمختبرات بعد رفع الحجر الصحي، ومع الحرص على احترام التدابير الوقائية والصحية اللازمة من أجل القيام بالتجارب العلمية اللازمة لمواصلة أو استكمال بحوثهم. جديدة للامتحانات للبكالوريا، إرجاء تنظيم جميع مؤسسات التعليم العالي، إعلان عن نتائج إطار الاستقلالية البيداغوجية للجامعات. قررت الوزارة باقتراح من ندوة رؤساء الجامعات وبتشاور مع النقابات القطاعية اعتماد المرونة من قبل المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود، وكذا بالنسبة لبعض المسالك الانتقائية كالإجازة المهنية والماستر في تنظيم الامتحانات ابتداء من منتصف شهر يوليوز مع نهج صيغ متعددة للتقييم، وذلك نظرا لمحدودية أعداد الطلبة المعنيين. كما يمكن لهذه المؤسسات إرجاء امتحانات بعض المسالك والمستويات إلى شهر شتنبر المقبل. أما بالنسبة لمؤسسات الاستقطاب المفتوح فسيتم تنظيم الامتحانات الخاصة بها في شهر شتنبر المقبل، وذلك اعتبارا للأعداد المرتفعة للطلبة ولصعوبة تدبير تنقلهم واستفادتهم من الخدمات الاجتماعية الإيواء والإطعام في ظل ظروف حالة الطوارئ الصحية. كما ستمنح للطلبة إمكانية مناقشة بحوث نهاية الدراسة والأطروحات عن بعد، علاوة على الترخيص للطلبة الباحثين بالالتحاق بالمختبرات بعد رفع الحجر الصحي، ومع الحرص على احترام التدابير الوقائية والصحية اللازمة من أجل القيام بالتجارب العلمية اللازمة لمواصلة أو استكمال بحوثهم. أما بخصوص قطاع التكوين المهني فسيتم تنزيل الإجراءات التالية: إجراء امتحانات تخرج في شهر شتنبر المقبل بالنسبة لأسلاك التقني والتقني المتخصص والتأهيل. وكما جرت العادة بالنسبة لسلكي التخصص والتأهيل سيتم تنظيم الامتحان النهائي الخاص بهم في شهر نوفمبر المقبل، وذلك بعد إجراء التداريب الميدانية. الاقتصار بالنسبة للانتقال من السنة الأولى إلى السنة الثانية بالنسبة لجميع التخصصات على احتساب حصريا نقط فروض المراقبة المستمرة، وإعلان نتائج أواخر شهر يوليوز المقبل. كما تقرر إرجاء جميع مباريات ولوج المترشحين الجدد إلى مؤسسات التكوين المهني بالنسبة لمستويي التقني والتأهيل إلى غاية شهر شتنبر المقبل. وللإشارة فإن امتحانات التخرج ستشمل فقط المصوغات المنجزة خلال الفترة الحضورية. من توفير ترسانة مهمة من الموارد الرقمية والسمعية البصرية والعديد من الدعامات البيداغوجية لتمكين الطلبة من الاستمرار في التحصيل الأكاديمي، حيث تم إنتاج أكثر من 115,000 مورد رقمي متنوع. همت هذه الموارد الرقمية بين 80 و100% من المضامين البيداغوجية المبرمجة